بسيطة. اليوم رح نعمل مقابلة، اللي بيتابعني رح يربح 20 Robux. طبعا أنا بكذب، ما معي غير 3 Robux، بس عشان تتابعوني وهيك بنصير نجيب Robux ونعمل مقابلات زي هيك. فخلينا نروح عند أول ناس. طبعا ماريا المصورة، وينك آية؟ آية تحت تاكل برجر. يلا حلا. يلا تعي. استنوني. يلا تعي. طبعا اجينا بالبيكم، في بنت جاية معي ما بعرف ليه، شكلها بتعرفني، شكلها بتعرفني. أي شكلها، هذا شكلها متابعتنا كمان. خلينا نروح على أول وجهة من طبعا كتير واجهنا ناس بس حلا ما بيعرفوا. حلا قبل البيكم يعني قبل العجلة. بدنا نروح هلا عند بيت رقم أول ناس، مش 20 ناس حسب العرب اللي بال game. حسب. ما فيش عرب. نشوف هذول هلا. في عرب. لا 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 ما خلص عادي عادي. لا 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 ما لا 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 ما حنروح على الجهة الثانية. لا لا ما برياء. ما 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 ليه بتضلك هيك مشان أصور. تصوري إيش؟ بصوركم. عم بتصورنا هلا. أعتقد هون في عرب. والبنت هاي. أما أنت لا. okay اسمعوا هلا أنا راح أرن وأرجع لورا. okay. هذا عرب؟ لا إنجليزي. لا عرب. لا إنجليزي. ارجعوا ارجعوا مكانكم. إنجليزي. عرب. سيارة. عم يدق. هلا. هلا يعني هيك ما حبنا نسأل. ما هو عشان ما يقتلنا ماريا. ديك بنت هبلة. اخوان نروح البيت. شو كنت بدي احكي لكم، ما حقدر انزل فيديوهات طويلة لانه لازم سوية، لازم احط رقم التليفون، انا بخاف يعني، فرح اضلني انزلكم شورت. فممكن انزلكم مثلا سلسلة شورت، او مثلا هيا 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 البنت هيا هاي آية. طبعا آية لابسة اسود يا جماعة. انا لابسة اسود كمان يا هبلة. صورينا يلا. ايوه ايوه. رايحة المزرعة. بمزح هلا. أنا طنطن، أنا طنطن. بس علي هلا جيم كامل باللون الأخضر. نسوي مقابلة. اطلع بلاش هلا تموتي من عندها. لا أيتها هي؟ هي اللي قدامي. ايش بدكم؟ صرت اقولها اقرأي فوقية. لا حنموت. بلا هي آية. ايش اسمها؟ ديما. ديما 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 ديما. ما بي وما بيعرف. نحن مو هي. ايش ما بي وما بيعرف؟ طلع كده please. يا سلام آية. تعالي ولا أي لا تحمليها. حلو. بلاش ما خليك تصوري معنا بالمقابل. هاي تعالي. هاي راحت معهم. فاتت على البيت آية. تعالي ولا. بعض اللقطات. هي آية طلعت زي ما انتم شايفين، هربت من البيت. مين ذي؟